الثدي تابع لهيئة الصحة والتعليم في العتبة الحسينية المقدسة. الهدف كان هو تقديم خدمات الكشف المبكر والعلاج والمتابعة لجميع مريضات الأمراض وأورام الثدي. المركز يعني النجاح اللي حققه فاق التوقعات حقيقة. خلال هاي الفترة منذ الافتتاح وحتى الآن عندنا أكثر من 8500 مريضة. تم الكشف عن حوالي أكثر من 450 حالة كانسر، وتلقينا العلاج حسب المعايير والمعطيات العالمية. بالنسبة للمركز مؤلف من أطباء جراحة أورام الثدي وأطباء السونار وأطباء الأورام، إضافة إلى لجنة علمية متكاملة متخصصة اختصاص دقيق في علاج الأورام وخصوصا مجال أورام الثدي. نسبة حدوثها العالية وانتشاره المشكلة هي اللي أدت إلى الاهتمام المتزايد العالمي بهذا الموضوع. كل سيدة أو سيدتين من 8 سيدات يصبن بأورام الثدي في حياتهن، وهذه نسبة عالية يعني تقريبا الربع أو أقل قليلا، ولذلك يجب الاهتمام الكامل لهذا المرض. جئت لهذا المستشفى برفقة أحد قريباتي، لكن إصرار الدكتور حيدر، وطبعا أحب أوجه الشكر لكل الكادر اللي احتواني واللي هو أصر إنه أقوم بالفحص الدوري، الفحص المبكر للأورام الثدي، ولما أجريته اكتشفت إنه صعبة. وطبعا كانت ردة فعلي بسيطة، ليش؟ لاحتواء الكادر، لاحتوائهم. أنا أعتبرهم يعني العائلة المكملة لعائلتي، ما أقول العائلة الثانية، وإنما العائلة المكملة لعائلتي، لاحتوائهم إلي بشكل يعني مو طبيعي، وخلوني أتجاوز هذه الأزمة، والحمد لله وشكرا تجاوزتها بنجاح وهدوء، وما أثرت على حياتي، وكنت أمارس حياتي جدا طبيعية. واجبنا انه احنا ننشر وعي وننشر طريقة الكشف المبكر، ونقدر نوصل الى نسائنا الموجودين بالعراق وجود هذا المركز اللي هو مركز متكامل. هذا الاندماج هذا بين الطبيب لما يجي يريد يصور المريضة، بنفس الطبيب هو اللي يسوي الخزعات، نفس الطبيب هو اللي يتابع المريضة إلى ما توصل إلى المرحلة الجراحية. مو بس لما توصل للمرحلة الجراحية، الشغلة همينة الحمد لله المتكاملة في المركز، ورا ما تجري المريضة العملية الجراحية أو ورا ما تجري العلاج، احنا عندنا بروتوكولات هنا، يعني قبل ما نجري العمليات الجراحية ورا ما نوصل إلى نتائج الخزعات مثلا عندنا جلسات علمية ويا مجموعة من الأطباء. والشغلة اللي قدرنا نحصلها همينة هو التواصل ضمن مؤسسات العتبة الحسينية. هذا جاي يشكل طفرة مميزة جدا، بحيث المريض لما يعرف أنه أنت عندك تنوع في الآراء العلمية، وهذا التنوع في الآراء العلمية يصب في مصلحة المريض، لأنه بالنهاية أكيد إحنا راح نوصل إلى خطة علاجية عالمية ننطيها ورقية للمريض. هذا التقرير الحمد لله إحنا موجود عندنا في المركز، هو نفس الخطة العلاجية اللي كنا نتبعها بألمانيا. الحقيقة قمنا نتبعها هنا بالعراق، وجاي تستحصل على نتائج جدا جدا جيدة.